يسعد صباحكم حبايبي، وإن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. حبايبي اليوم رجعنا مع طبخة جديدة. مثل ما شايفين العجينة مختمرة. بدنا نعمل اليوم بيتزا فصول. مثل ما شايفين العجينة مثل الزبدة. حبايبي جهزنا الفطر: فلفل ملون، لزينة، موزاريلا، صوص البندورة مع الزعتر، فليفلي ملون، الزوم، الزينة والحشوة، المرتديلا. طبعا الصينية دهناها حطينا اول اشي ورق الزبدة، حطينا مثل ما شايفين عليه زيت. بدنا هلا العجينة نمدها ونبلش تشكيلها. خليكن معي حبايبي لنشوف كيف راح نطبخ اليوم البيتزا تبعنا. حبايبي مثل ما شايفين فردناها للعجينة. هلا بدنا نجيب جبنة نحطها على الداير بهالطريقة هاي. كتري جبنة ست البيت، كل ما كترتي كل ما طلعت أطيب. بدنا نحشي الحواف. أنا اللي قدرت جيبها الموزاريلا صايرة مبشورة بشر. حبايبي خليكن معي، بدي أقفلها هلا وبرجع لكم لنكمل صينيتنا. مثل ما شايفين حبايبي هلا بنجيب معلقة صوص بنحطها بالأرضية. عالداير تطلع نكهتها كتير طيبة. والحشوة ست البيت المحشية. بنجيب الصوص الفلفل، بس ما بدنا نكتر اكتر حبايبي. هلا بنجيب بهالطريقة هاي بنحط المرتديلا. طبعا هذا رومي انا جايبته من المحل التركي. خليكن معي حبايبي. بعد ما حطينا المرتديلا تمام، حطينا الفطر الفلفل الملون، حطينا الجبنة، رجعنا حطينا على فوق على داير العجينة مع المرتديلا. مثل ما شايفين حطينا الصوص الفلفل الملون المقلع عنا بالزيت. هلا بالنسبة للعجينة تاعت البيتزا حبايبي، نص كيلو الطحين بنحط عليه كاسة لبن، كاسة حليب، خميرة فورية، رشة حبة البركة. طبعا اللي بتحب ست البيت، في بعضه بيحط أوريجانو، في ناس بتحط زعتر، هاي الشغلة ذوقيا. طبعا ما بدنا ننسى رشة الملح. بالفنجان نص فنجان القهوة خل تعطي تفاعل أكتر. ومثل ما شفتوا العجينة مثل الزبدة، فينا نعمل فيها كل شيء. فينا نعمل فيها معجنات، فينا نعمل فيها سمبوسك، فينا نعمل فيها يعني عملنا بيتزا، خبز صمون. لأنه العجينة كتير، إذا بتحطي فيها شوية حلا ممكن نعمل فيها كرواسان، لأني أنا حاطة عجنتها بمعلقة زبدة وسمنة بلدي. حبايبي هلا الصينية صارت جاهزة، بدنا نحطها بالفرن
من تحت بعدين من فوق. خليكن معي حبايبي. حبايبي مثل ما شايفين زاد عنا عجين. هلا بدنا نعمله كرات محشية وبنحطه بقلب الصينية وهي على كرات، ما بدي انا افردها، مدها هيك. هلا الحشوة شو بدك اياها ست البيت. هلا انا عندي لحمة ناعمة بعد ما تبلتها قطعت عليها، انا ما بدي الفليفلة تكون ناعمة، قطعتها خشنة، فلفل وملح وزيت صويا وزيت زيتون. طبعا اذا في بدك بهارات ست البيت فيك تضيفي اللي بدك اياه. حبايبي هلا ناخد من اللحمة بنحطها بهالطريقة، بنجيب مرتديلا مثل ما قلنا هذا مدخن رومي، بنحط شوي موزاريلا، بنحط صوص البندورة مع الزعتر، بنسكرها. حبايبي مثل ما شايفين بهالطريقة هي رح نصفهم ورح نعملهم دائرة كرات. برجع لكم حبايبي بس لحتى اخلص الصينية. حبايبي مثل ما شايفين كورناها زيناها بمرتديلا، حطينا موزاريلا. حبايبي نتركها لترتاح شوي، بندخلها الفرن من تحت بدرجة حرارة 200 بعدين لفوق، ما بدنا تنحرق منا الموزاريلا. خليكن معي حبايبي. حبايبي مثل ما شايفين البيتزا صارت جاهزة، الطعمة بتعقد، خلية النحل محشية اللحمة ومرتديلا الرومي المدخن، نكهته كتير طيبة. حبايبي هيك بدها تكون اسفنجية، وهيك اللحمة موزعة مع المرتديلا مع الموزاريلا كتير طيبة. بتمنى تجربوها. لا تنسوني من اللايكات، تشتركوا بقناتي قناة سما. شوفكم طبخة جديدة مع مطبخ سما.